كيفاش حنا عايشين. 15 عام وانا جو في بروفيل با، 15 عام وانا مسجون في داري، ما نقدر نمشي حتى لبلاصه. تشرد او ما بقيتش لقيت باش نلاقي الشهر. انا وانا عندي بزاف ديال الحوايج اللي خليوني ندير اللي بغيت. درت اللازم باش ما يخافوش مني ويغتالوني. مي صعيب هاد لي كليبر، صعيب صعيب. والو والو، ما كاين والو. عندك عيد وزو شي نهار يضربوني بشي طوموبيل ولا شي حاجه. والله العظيم احنا عايشين معذبين، لا اله الا الله وعاش محمد السادس.